بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه واقتفى أثره واتبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد، سنعيش أيها الإخوة هذه اللحظات مع قوله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. هذه الآية الطيبة المباركة من كتاب الله عز وجل ينهانا الله عز وجل أو يؤدبنا الله سبحانه وتعالى بثلاثة آداب. الأدب الأول الذي أدبنا الله سبحانه وتعالى به في هذه الآية هو ألا يسخر بعضنا من بعض. فالإنسان قد يسخر وقد يستهزئ بالغير، إما في خلقه وإما في خلقه، إما لفقره أو لأجل دناءة ملبسه أو لغير ذلك. فالله عز وجل يقول: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكون هذا المسخور منه خير عند الله عز وجل من هذا الساخر. فربما هذا الذي تسخر منه وتستهزئ بملبسه أو بفصاحته أو عدم فصاحته قد يكون عند الله عز وجل خير وأحب منك. وهكذا الأمر بالنسبة للنساء: ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. فهذه المرأة التي تسخر أو تستهزئ بأختها لأجل فقرها أو لأجل عدم جمالها أو لأجل غير ذلك من هذه الأشياء، عسى أن تكون هذه المرأة المسخورة منها خير وأحب عند الله عز وجل. ثم يؤدبنا الله سبحانه وتعالى بأدب آخر، وهو ألا يلمز بعضنا بعضا، ولا تلمزوا أنفسكم. وانظروا إلى تعبير القرآن، فالله عز وجل عبر عن الغير بالنفس لشدة العلاقة ولشدة الصلة بين المسلمين، فكأن الغير هو أنت أيها العبد. ولا تلمزوا أنفسكم أي لا تلمزوا غيركم، واللمز هو العيب، أي لا يعب بعضكم على بعض. ولا تلمزوا أنفسكم أي لا تلمزوا غيركم، فربما يكون هذا الذي أنت لمزته أو عبته قد يكون خيرا عند الله عز وجل. ولا تلمزوا أنفسكم. ثم انتقل الله سبحانه وتعالى الأدب الثالث، وهو ولا تنابزوا بالألقاب، أي لا ينادي بعضكم بعضا بألقاب مذمومة قبيحة لا يرضاها ولا يحبها. والألقاب أيها الإخوة على قسمين: لقب محمود يحبه الشخص ويحب أن ينادى به، ولقب مذموم لا يحبه الشخص ولا يحب أن ينادى به. أما القسم الأول فلا يدخل في الآية ولا تنابزوا بالألقاب، وهذا كحال أبي بكر فإنه يلقب بالصديق، وعمر يلقب بالفاروق، وهكذا. أما اللقب الذي نهانا الله سبحانه وتعالى عن التنابز به فهو اللقب المذموم الذي لا يحبه الشخص ولا يرضاه ولا يحب أن يلقب ولا أن ينادى به. فبعض الناس ربما يلقب مثلا بفلان الأعوج أو فلان الأهوج أو بغير ذلك من هذه الألقاب، وهو لا يرضاها ولا يحبها، فلا يجوز أن تناديه بهذا اللقب ما دام أنه غير محبوب وغير جميل ولا مرضي عنه. ثم يقول الله سبحانه وتعالى: ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. من لم يتب من هذه المناهي التي تقدمت وكذلك من غيرها فأولئك الذين ظلموا أنفسهم بعدم امتثال أوامر الله عز وجل. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يؤدبنا بأدب الإسلام، وأن نكون من أولئك الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، والحمد لله رب العالمين.